في ناس بقى تانية ايه بقى؟ مدمنين نظافة. اه دي حلوة، ده برضو ادمان ايجابي. وسوسين نظافة. لا ده ادمان ايجابي، يا ريت الناس كلها تبقى نظيفة. لا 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 لا، انت مش متخيلة، انت مش متخيلة الموضوع. لما بيبقى اوفر بيبقى وحش الموضوع، اللي هو بيبقى وحش جدا. لا هو بس، هو بس بيوصل لمرحله، لا بيوصل لمرحله، لا في ناس ممكن توصل لمرحله السلام، ما يسلمش عليك يعني، ما ايديه ما تلمس ايديك، ما يحضنكش مثلا لو انت بقالك كتير ما شفتوش، لا يتجنب شويه. دي ممكن الحاجه الهس اللي عندهم شويه، ان هم ايه يعني عندهم الحته دي عاليه شويتين، اللي هو عنده ادمان النظافه، او انت زي ما بتقول كده وسواس. ده وسواس النظافه، اللي هو ده بيبقى ده جزء، اللي هو اللي انت بتتكلم عنه ده جزء، اللي هو ايه مش عارف اسلم، ممكن يبقى ايده عرقانه، ممكن اجي اسلم عليه كده. الموضوع كتير قوي عليا ان انا استحمله. ايوه ما هو بالظبط. وانت في ناس مش هتعرف تسلم عليهم بحفاوه جدا، علشان مثلا في حاجات معينه هو عرقان. انت خلاص بقى مش لازم نشرح الحاجات دي، يعني انا بالنسبه لي يعني لازم تقفلني يعني. الدنيا جميله وماشي حلوه، بس اصل انت بتقول، اصل هي بتقول يا ريت الناس كلها تبقى. اقول لك على حاجه، لما يكون شخص عنده وسواس نظافه احسن بكتير من الشخص اللي ما عندوش اصلا. بص يعني خلينا نتكلم ان لو ده وسواس او دي عاده او ادمان، دي حاجه كويسه للنظافه، دي حاجه كويسه بالنسبه لي يعني. يا ريت كل الناس تبقى كده يعني، دي حاجه كويسه.